حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت وياكم فيديو جديد وروتين جديد، ان شاء الله تستمتعون تقضون وقت حلو يا حبايب قلبي. طبعا هنا خلينا نبلش. هنا طبعا بنات، الصراحة هذا الفيديو كان مفروض ينزل ويا ذاك الفيديو مال الكليجة، بس الصراحة من صار الزلزال وانا دا امنتج لكم الفيديو نسيت يعني اسوي له مونتاج ويا ذاك الفيديو، فصارت علي خربطة كلش هواية. واكيد الحمد لله على سلامتكم والحمد لله على سلامتنا، وربي يرحم الأموات اللي راحوا بالزلزال، وربي إن شاء الله يعني ينقذون البقية. والصراحة بنات، أنا كلش مقهورة أهل سوريا وكلش مقهورة أهل تركيا هواي هواي، لأن شعبين هم ناس طيبين ويستحقون كل خير، وربي إن شاء الله يرحم موتاهم ويرحم موتانا أجمعين. فهنا بنات، الصراحة من صار الزلزال أنا أساسا أمنتج لكم الفيديو. بنات، منو مثلي؟ انا دائما امنتج بالفيديو سمعت احس الباب تترقع، قلت يا ربي يا معقولة هذا جني؟ باوعت ماكو حد يم الباب. شفت الثريات مال الهول تنهز، البنكة تنهز، قلت ابو زينب زلزال. والله العظيم يا بنات بيومها يعني صدق للصبح ما نمت. ورا ما خلص الزلزال وشفت هذول اللي راحوا تحت الانقاض، واللي يعني الزلزال اللي أذى العالم، كلش انقهرت والله العظيم. وربي يحفظنا ويستر علينا ويحفظكم ويحفظ شعبنا ويحفظ العرب كليته أجمعين يا ربي. فهنا بنات مثل ما تشوفون، طبعا دمجت لكم هذا الفيديو، ويعني همتين دمجت لكم وياه أشياء همتين حلوة، فقلت خلي انزل لكم اياها، ان شاء الله تستمتعون تقضون وقت حلو يا حبايب قلبي. فهنا مثل ما تشوفون، طبعا هاي الهوسه مال الكليچه، مثل ما قلت لكم انا ظليت يعني بالكليچه الصراحه لل3 بالليل لحد ما خلصت ونظفت، وطبعا شاركت لكم بذاك الفيديو كل شيء. وهذا التكمله مالته ورا ما خلصتها، فغسلت الماعين ونظفت المطبخ كليته وكملته. وها مثل ما تشوفون قلت لكم دا اخلص بالماعين، لان صراحة كان البيت كلش كلش هوسة، فأنا ما أعرف يعني صراحة يعني أكمل شغل إذا مو كليته أنظفه تنظيفات كاملة، يلا يعني أقول ها هي خلص الشغل. فهنا همتين حبيت أشارككم الفيديو، على مود قلت إنه أنا وعدتكم إنه لازم يوميا ينزل الفيديو، أو إذا مو يوميا بين يوم ويوم. فقلت عندي هذا الفيديو وهمتين صورتكم أشياء هيك بسيطة، قلت خل أنزله بما إنه أنا موجود عندي فيديو وكامل. انتو شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله زينين بنات. انتو ايش تسوون ما تسوون؟ ان شاء الله يا ربي الايام جاية خير علينا يا رب وبركة، وراح يقرب علينا رمضان شهر الطاعة والغفران، وربي ان شاء الله الرزق لكم جميعا. فهنا مثل ما تشوفون بنات، الكليچة يعني هواي هواي تعبتني الصراحة، لان بيها هواي شغل وبيها هواي تنظيف. فهنا يعني بعد من يوم ها هي بعد خلاص، بعد ما سويت شيء الا من العيد. ولو اني الصراحة يعني احب هاي السوالف، بس يعني متعبة. فهنا مثل ما تشوفون هاي يوم الثاني، طبعا سويت غدا، حبيت اشارككم اياه. هذا يعني صوصج وطماطة وبتيتة وزلاطة، وهذا عصير رمان طبيعي وكاتشب ومايونيز، وهذا كله خير وبركة. وهنا ورا الغداء فالجهال يعني ضاجوا الصراحة، فقلت خلي شوي اغير لهم جو، همتين اروح اشوف ايش كم نقص من السوق اجيبه واجي. فهنا اكيد يعني ما نقدر احنا بدون حاجة الف اذا ما نفوت الحاجة الف. فهنا حبيت همتين اصور لكم اشياء بسيطة، واشتريت لي همتين ايش كم حاجة الي للبيت، ما صورت لكم اياها الصراحة، بس هسه راح اشوفكم. فهنا مثل ما تشوفون، شوفوا اشياء ايش قد حلوة، طبعا اشياء رمضان همتين نازلة، واشياء مال زكريا همتين نازلة. حبيت هيك اخذ لكم وياي همتين فرة بسيطة، ان شاء الله تستمتعون تقضون وقت حلو يا حبايب قلبي. واللي جديد بالقناة يشترك لي بالقناة، واللي ما فعل الجرس يفعل الجرس على مود يوصلك كل شي جديد جديد. طبعا رجعت من السوق، جبت لي كم نقص، فقلت خلي اسوي عشاء للاطفال. بنات، اني دائما يعني اجيب هاي العجينة الفلافل، كلش كلش طيبة وطعمها يخبل. واحنا اكيد يعني الصراحة قلت لكم دائما انه الجهال يحبون يعني اكثر شي تقلاه، بس انا لازم يعني اسوي همتين تمن ومرقة. فقلت خلي اسوي عشاء للجهال، وراها همتين اسوي عشاء يعني ثاني لابو زنوبة، لازم تمن ومرقة. وان شاء الله تستمتعون تاخذون وقت حلو يا حبايب قلبي. بس بنات، طعمها وشكلها يجنن، شوفوا بنات تخبل ولا تنفتح بالدهن نهائيا. يعني اكو فلافل. من اشتريها اكثر من مرة، اشتريتها يعني من غير الصراحة من غير هذا المحل، انه تنفتح بالزيت، بس هاي ابدا تجيك يعني من تسويها يعني تخبل وتستوي. فانا همتين سويت لهم فلافل، سويت لهم potato، وهاي الزلاطة، وهاي كلها خير وبركة من رب العالمين. هاي ال potato مالتي اللي تخبل، وهاي الزلاطة. انا اشتريت هذا البلم كلش حلو من حاجة الف، كلش عجبني. وهنا مثل ما تشوفون دا نسوي بالزلاطة، انا والبنات دائما يعني يساعدوني. وان شاء الله استمتعتوا وقضيتوا وقت حلو يا حبايب قلبي، ومشاهدة ممتعة اكيد. وان شاء الله اكو فيديوهات احلى جاية. اليوم يعني سويت لكم هيك فيديو بسيط، قلت على مود انه شوي يستمتعون ويقضون وقت حلو وياي. وسهمكم العافية اكيد حبايب قلبي، ومع الف سلامة، bye bye.